تسريب الميه. مهم جدا الموضوع ده. يعني ده برضو سنسور اتحط في اي حمام او اي مطبخ. مم. لا قدر الله حصل، ما انت عارف طبعا السيناريوز دي ما بتخلاش من البيوت المصريه. مم. بتلاقي مثلا ايه الحمام غرق، مم. وغرقت الشقه والميه عماله مكمله بسبب حاجه سربت ميه او بتاع، وبتفضل في الاخر تنشع بقى بعد كده على الايه، على الجيران، وتعمل مشكله تلاقي يعني والله حصل عند جار ليا ضرر كبير جدا بسبب حاجه زي كده، وعمال ينقط علينا بقى طبعا وبهدل العماره ومش عارف ايه، بسبب يعني ان هو مش بس كان بيضر نفسه، بيضر جيرانه كمان. بس فمجرد ان هو ايه ساب كان مسافر وحصل المشكله دي. مش مجرد بقى ان هو مشى الميه وخلاص والامور تمام، لا هو السقف بقى شرب ميه، بالحيطان كلها بدات تبوظ، الارضيات الخشب كلها باظت، لمجرد انه ما كانش موجود 3 4 ايام في البيت. فسنسر زي كده بسيط جدا بيديك نوتيفيكيشن، وبيقدر بعد كده يقفل المحبس. سواء برضو نفس الكلام في الغاز ده برضو بيقفل المحبس، وده في الميه برضو بيقفل المحبس. اجهزه مهمه جدا جدا حقيقي. جدا، وانا بشوفها ان هي مش رفاهيه، هي بقت ضروريه دلوقتي في كل بيت. صحيح. بشكرك جدا يا باشمهندس عبد الله. اشكرك يا باشمهندس.